تاني يوم الصبح وهم على السفرة بيفطروا، كل الموجودين كانوا قاعدين ساكتين، وكأنه كله كان مستني كلام من علاء اللي زعل من المشاكل. الجد برهومة قطع حالة الصمت وقال: شد حيلكم في الامتحانات يا ولاد، عاوزكم تطلعوا من الأوائل زي جدكم برهومة كده وهو صغير. ده أنا كنت بعمل برشام ما يخرش المية، كنت أدخل اللجنة أعرف الأسئلة وأحط كتاب المادة في الحمام، وبعدها أطلب من المراقب أدخل الحمام وأغش الامتحان كله. ما أنا هتعب نفسي في المذاكرة طول الليل وعيني توجعني، مفيش أحسن من الفهلوة. ضحك كل القاعدين، والجدة ست البنات قالت: وأنا اللي كنت بقعد أذاكر طول الليل وأطبق وما نمش، كنت بنجح بالعافية. برهومة طول عمره ناصح بيعرف يسلك أموره. لا، أنا عيالي ما شاء الله عليهم طول عمرهم ناصحين وبيذاكروا ويطلعوا كمان من الأوائل من غير غش ولا أي حاجة. اسم الله عليهم، طالعين أذكياء. الجدة ست البنات ردت عليها: طبعا مش أحفاد ست البنات، لازم طبعا يطلعوا أذكياء. كانت هدى وعلاء قاعدين ساكتين، وعلاء قاعد مكشر وهدى قاعدة زعلانة، مش مندمجين معاهم في الحوار. وكل شوية هدى تبص على علاء كأنها بتستعطفه إنه صالحها على كل اللي بيحصل وملهاش ذنب فيه. الجدة ست البنات قالت: مالك يا هدى ساكتة ليه يا عود القصب؟ مالك القطة أكلت لسانك ولا إيه؟ أبدا يا حماتي، مش لاقية كلام أقوله. هقول إيه يعني على الصبح؟ بفطر وخلاص. غريبة، مش عوايدك يعني، ولا انت بتخططي المقلب جديد؟ لا، مقلب ايه، انا قررت ابعد نفسي عن مشاكلكم واعيش في حالي عشان علاء يرضى عني. انا بحبه ومش عاوز اخسره والله. طب كويس انك ابتديتي تفوقي وتعرفي ان المقالب ملهاش لازمة ويمكن تعقلي شوية. ايه يا علاء، مالك يا ابني شايل منها قوي كده ليه؟ دي حتى هدى غلبانة ومش بتاعت مقالب، احنا اللي بنعمل مقالب وبس. لا، ما هو واضح انها اتعلمت منكم وعاوزة تنتقم مننا كلنا، وبدل ما بتعمل مقالب فيكم بتجربها فيا. ياه، ده انت شايل منها قوي. هي عملت ايه يا علاء لكل ده؟ مالكيش انتي دعوة يا صفاء، ما تتدخليش بيني وبين جوزي زي ما انا كده مش بتدخل في مشاكلكم. انا ما اسمحلكيش تتكلمي مع صفاء بالطريقة دي ولا اي حد فيهم. مش كفاية العمل اللي انتي كنتي عاوزة تعمليه؟ لا، وكمان اشتريتي اكل من بره ومفهماني انك وقفتي على رجليكي طول النهار لحد ما تعملي الاكل. كدابة، انا شفت ديليفري وهو خارج من البيت وانا راجع من الشغل وعملت نفسي مش واخد بالي، انما تحطي شبة في الاكل ده كله والاكل بشيء وشويات وبقي لزق في بعضه ومعرفش افتح بقي غير بعد طلوع الروح. وبصراحة انا معرفش انتي بتعادي مين وبتعملي مقالب في مين. انا زهقت منك ومن قرفك وتعبت بجد من ساعة ما دخلتي البيت واحنا في مشاكل وقرف. هدي نفسك يا علاء يا حبيبي، مش كده يا ابني، ده شطان، ده شطان ودخل بينكم، ده انت كنت بتحبها يا حبيبي. اديكي قلت يا ماما لما كنت فاكر انها بريئة شبه الملايكة، انما دي شطان. صفاء كانت قاعدة مبسوطة وبتحاول تداري فرحتها ان علاء ابتدى يكره هدى وما بقاش طايق يشوفها. عندك صفاء اهي طول عمرها عاقلة ورزينة، عمرها ما طلبت حاجة لنفسها، وهدى من ساعة ما اتجوزتها ومفيش حاجة بترضيها، دايما طلبات طلبات. انا تعبت بقى وفاض بيا والله. يا علاء يا ابني يا حبيبي، انت اللي جبت لنفسك المشاكل في بيتك. انا قعدت انصح فيها امبارح لحد ما اخدت رأيي في الاكل اللي هتجيبه، قلت لها يا هدى ما تضحكيش على جوزك يا عود القصب. برضو ما سمعتش كلامي وعملت برضو اللي في دماغها، عشان هي يا امي صوتها من دماغها، مش بتكبر حد ومش بتسمع كلام حد. ولما انت مبقتش طايقني قوي كده ما بقتش كمان تحبني، ما تطلقني وكل واحد فينا يروح لحاله وخلاص، احسن ما انت عمال تهزقني كده قدامهم وتجرحني بالطريقة البشعة دي. انا اللي مصبرني عليكي ابني اللي في بطنك، انا ندمان انك حامل مني عشان ابني هيبقى غير سوي لو انت كنت امه. لا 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 يا علاء يا ابني، اهدى كده وصلي على النبي، ده شيطان ودخل بينكم. هدى برضو من جواها طيبة، اي نعم هي لسه ما اظهرتش الطيبة اللي جواها دي ناحيتنا، بس هي طيبة برضو. انت حاول بس تخرج تغير جو او سافروا انتوا الاتنين، يمكن تتصافوا يا حبيبي هناك انت وهي والمية ترجع لمجاريها. مش هينفع اسافر معاها لوحدي،
كده مش هبقى بعد بينها وبين صفاء. لو هسافر بيهم هما الاتنين أو من غيرهم خالص. لو عاوز تسافر مع هدى تغيروا جو وتتصافوا، روح يا علاء. انت محتاج ترتاح شوية من الضغط اللي انت فيه. أنا مش هزعل، أنا كده هقعد عشان خاطر امتحانات الولاد ومش هينفع أسيبهم. أنا هسافر بس لوحدي من غير حد. أنا مش عاوز وجع دماغ ونكد وأنا مسافر. يعني يا علاء يا حبيبي هتسافر لوحدك؟ طب على الأقل خد صحابك معاك يونسوك. لا يا ماما، أنا عاوز أكون لوحدي. أنا عندي مؤتمر في شرم الشيخ هحضره وأقعد كام يوم هناك، أفكر وأشوف أنا هعمل إيه الفترة الجاية وأعيد حساباتي تاني. على خيرة الله يا علاء يا ابني، إن شاء الله يا حبيبي ربنا يصلح لك الحال. خلي بالك من نفسك يا واد يا علاء، اوعى واحدة بشعر أصفر وعينين خضرة تضحك عليك وترجع متجوز. كفاية اللي عندنا يا حبيبي. لا يا خالو ما تقلقش، هاخد بالي من نفسي. يلا يا ولاد عشان أوصلكم للمدرسة وعشان أروح الشغل وما نتأخرش. ابقى حضري لي يا صفاء شنطة هدوم، هخلي السواق يجي ياخدها عشان هسافر من الشغل على طول. حاضر يا حبيبي، تروح وترجع بالسلامة، رحلة سعيدة إن شاء الله. بعد ما خرج علاء هو ونهى وحسن، بعد ما سلموا على كل الموجودين وبسوهم، أنا مش مرتاحة لسفرية شرم الشيخ دي يا ولاد. ما يمكن شغل زي ما هو بيقول يا حماتي. لا مش شغل. انتي متأكدة يا عود القصب ان سارة ما بقتش تكلم علاء؟ هو انا هعرف منين يا حماتي؟ انا من ساعة ما مشيت وانا وهي مش بنتكلم خالص. انا هكلم مريم السكرتيرة واشوف علاء مسافر لوحده ولا مع حد، هي اللي بتحجز له تذاكر الطيران، واشوف لسه بيكلم سارة ولا لا. انا لما فتشت في تليفونه لقيتها بعتله رسائل تترجى فيها ان هو يسمعها ويفهم اللي حصل، بس هو ما ردش عليها ساعتها. معرفش بقى رد عليها الصبح ولا ايه. هيبان يا صفصف، اهو يا خبر دلوقتي بفلوس، كمان شوية يبقى ببلاش يا عود القصب. والله سارة دي غبية، كانت لفت عليا انا واتجوزتني. على الاقل انا معايا شوية فلوس وسهل يضحك عليا بسرعة حتى بحتة بسبوسة. ليه يا برهوم؟ وانت فاكر اني كنت هسيبها تتجوزك؟ ده انا ما طلعتش من الدنيا ديت غير بيك انت يا حبيبي بعد وفاة ابويا وامي. ما تسيبيني بقى يا شعنونة انت، سيبيني اعيش لي يومين قبل ما اودع. ما تقلقش يا برهومة يا حبيبي، عروستك عندي، نفوق بس من اللي احنا فيه وهجوزك وهشوفك كده كمان قاعد في الكوشة قدامي منور الدنيا. حس كده بقى يا شعنونة، ده احنا ننجز بقى المهمة ديت في السريع عشان نتجوز بسرعة. يا برود أعصابكم، أنا معرفش إزاي عندكم كل المشاكل دي وعايشين عادي كده بتضحكوا وتلعبوا. انتوا مش بتحسوا على دمكم؟ احنا مش زيك يا هدى، احنا قلبنا أبيض يا بت وبندور على الفرحة بأي طريقة، إنما انتي من جواكي سواد وحقد، وبالتالي انتي شايفة الدنيا كلها سودة. أنا مش حمل إني أناهد معاكم، أنا هطلع أرتاح في أوضتي، الحمل مطلع عيني. طلعت هدى أوضتها وهدى كانت بتكلم نفسها. أنا إيه اللي عملته في نفسي ده؟ أنا ليه حطيت نفسي في المشاكل دي كلها؟ أنا كنت عاوزة أقلب منه قرشين وبعدين أخلع، لقيت نفسي داخلة في مشاكل ومقالب وخناقات. حتى صاحبتي اللي كنت فاكرة إنها صاحبتي طلعت واطية وخاينة وعاوزة تخطفه مني وتقلب هي القرشين. أنا مبقاش ليا حد في الدنيا دي، حتى علي طمعان في الفلوس عشان شرط إننا نتجوز. ويا عالم يتجوزني بعد كل دوت ولا لأ، بس علي بيحبني أنا عارفة، لولا ظروفه ديت كان زماننا دلوقتي متجوزين وما كنتش اتعرضت لكل ده. أنا صابرة بس عشانه، أما أكلمه وأشوفه أصله وحشني قوي. مسكت هدى تليفونها واتصلت بيه. علي بزعيق وسخرية منها قال لها انتي لسه فاكراني يا ست هانم؟ والله يا عال خلاص اتجوزتي ونسيتي علي حبيبك، خلاص كده نسيتي كل اللي كان بينا. واضح كده انك متهنية مع جوزك. على العموم ربنا يسعدك. انت لو تعرف اللي انا عايشة فيه علي مش هتقول كده، هتعرف اني عايشة في عذاب وبتعذب. انت مش حاسس انا حاسة بايه؟ الحقيقة يا هانم انك مش بتفتكريني غير لما يكون عندك مشاكل مع جوزك، اما بقى لما بتكوني متصالحة معاه ولا بتعبريني انا بقيت بالنسبة لك استبن. انا ماليش لازمة في حياتك، انا خلاص همشي ومش هتعرفي مكاني تاني. يا علي اسمعني بس، انا مش ناقصة انك تبعد عني، كفاية العذاب اللي انا عايشة فيه. سارة صاحبتي بتلف على علاء وعاوزة تتجوزه وتاخد منه الفلوس، مش انا.
عاوزة تدمر حياتي وتبوظ المخطط اللي أنا وإنت عايشين نحلم بيه طول عمرنا. سارة صاحبتك تعمل فيكي كل ده ولا يبان عليها؟ دي طلعت حرباية قوي وبتعرف تخطط صح وإحنا مش واخدين بالنا. طب ناوية بقى تعملي إيه؟ مش هديلها فرصة يا علي تبوظ خطتنا. الناس اللي هنا عاملين معايا اتفاق إننا نبعدها عنه وبعدين يرجعوا يحاربوا معايا تاني. قال إيه عشان يخرجوني من البيت؟ طب ما تمشوها من البيت وتخلصوا منها. ما هي مشيت فعلا، هم عملوا خطة وطردوها من البيت، بس واضح كده إنها لسه بتحاول وبتلف عليه من بره. واضح كده إن سارة صاحبتي ديت مش سهلة أبدا. أنا اتخدعت فيها يا علي واتصدمت. ما كنتش أتوقع إنها تعمل فيا كل ده والضربة تيجي منها هي. دي رسمت هدف وقررت إنها تتجوزه وتبعده عن كل اللي في البيت. اسمعي، خليكي معاهم لحد ما يطفشوها. هم برضو عندهم دماغ وبيعرفوا يفكروا، وبعدين نشوف هنعمل إيه معاهم. أنا ما بقيتش عارف هنلاحق على إيه ولا إيه. واضح كده إننا مش هنتجوز طول عمرنا. مش عارفة يا علي، أنا خلاص ما بقيتش قادرة أستحمل العيشة دي. تعالى نتجوز أنا وأنت وخلاص، حتى لو هنعيش سوا في أوضة فوق السطوح. خلاص يا هدى، فاتك كتير، ما بقى إلا القليل. أنت هتيجي على الآخر وتستسلمي؟ خليني بقى لما نشوف آخرتها معاهم. حاضر يا علي، حاضر. ما تتأخريش عليا تاني في الاتصال، أنا بخاف أتصل بيكي لا يكون المحروس جنبك. أنت عارف اللي أنا فيه يا علي، أول ما بتجيلي فرصة بكلمك على طول. ربنا يستر في الجاي، إن شاء الله خير. ادعي لي ربنا يخرجني من البيت دوت على خير، لأحسن أنت مش عارف أنا عايشة إزاي. حاسس بيكي، بس مفيش في إيدي حاجة أعملها عشان محدش يشك فيكي. دخلت سارة مكتب علاء واستقبلتها السكرتيرة مريم. سكرتيرة علاء قالت لها: سعاد هانم، أهلا بيكي. حضرتك جاية هنا ليه؟ كده هتكشفي كل خطتنا. لا، أنا جاية عشان أقابل علاء بيه، عاوزة أتكلم معاه في موضوع مهم. طب ثواني هبلغه. لا، أنا هدخله بنفسي، هو عارف إني جاية. اتفضلي يا هانم. دخلت سارة مكتب علاء من غير ما تخبط. مفاجأة يا علاء، وحشتني قوي. علاء قام بعصبية وقال لها: سارة، انت ايه اللي جابك هنا؟ انا مش قلتلك مش عاوز اشوف وشك في اي حتة تاني؟ وفين مريم؟ ازاي تسمح لك تدخلي كده من غير اذن؟ انا هنادي عليها واخصم لها عشان تتعلم ما تدخلش حد بدون اذن مني. اهدى بس يا علاء، انا اللي كذبت عليها وقلت لها انك مستنيني ودخلت غصب عنها، عشان انا عارفة ومتأكدة انها لو قالت لك هتقول لها انك مش عاوز تقابلني وهترفض. ولما انت عارفة كل ده وعارفة اني مش عاوز اشوفك او اقابلك، جاية لحد هنا ليه؟ عاوزة ايه مني؟ ممكن بس يا علاء تديني فرصة ونتكلم وافهمك كل اللي حصل عشان ما تفضلش كده ظالمني على طول؟ فرصة واحدة بس، ولو ما اقتنعتش اوعدك اني هختفي من حياتك تماما. اتفضلي، قولي عاوزة ايه بسرعة عشان انا مش فاضي. بص، كل الحكاية ان الراجل اللي كده اللي عمل نفسه اني مرتبطة بيه، ده راجل هدى وصفاء اجروه عشان يبعدوني عنك. هم حاسين ان في حاجة بيني وبينك، وعشان خاطر كده عملوا الخطة دي عشان تكرهني. صدقني انا ما عنديش علاقة باي حد. ممكن تسأل اهلي، ممكن تسأل صحباتي، هيقولوا لك اني ماليش اي علاقة باي حد ومش بقتنع اصلا بالارتباط. انا اول ما حبيتك انت. انا بحبك يا علاء، صدقني انا بحبك. وهدى وصفاء عرفوا منين اننا على علاقة ببعض انا وانتي؟ وكمان هيعرفوا ازاي اننا اتقابلنا صدفة على النيل نصطاد وانا وانتي ما كناش مخططين لكده؟ ازاي انت كده بتظلميهم وعاوزة تتبلي عليهم؟ لا، انا مش ظلمهم، هم باعتين حد يراقبني ويحسب خطواتي. صدقني هم حاسين ان انا بحبك يا علاء، صدقني هم السبب. انا لو اعرف الراجل ده كنت هقول مش هنكر خالص. انا مش من نوع الستات اللي بتخاف من علاقاتها السابقة. انا ممكن اعلن قدام الناس اني بحبك وانت مش بتحبني. انت مجنونة، اكيد مجنونة. طالما قلت كده يبقى صالحتني وصدقتني. هعمل ايه؟ كلامك دايما بيقنعني يا سارة. يبقى نروح بقى نتغدى سوا انا وانت عشان اعرف انك مش زعلان مني. للاسف مش هينفع، وانا مش زعلان. يبقى لسه زعلان مني يا علاء؟ فعلا مش هينفع، عشان انا مسافر بالليل شرم الشيخ، لازم اكون في المطار كمان ساعتين. خلاص، يبقى اجي معاك اغير جو. انا رايح شغل، وبعدين انتي مش حاجزة تذكرة ليكي، هتسافري معايا ازاي؟ يبقى تأجل سفرك ونشوف طيارة طالعة شرم ونحجز احنا الاتنين، او نسأل في مكان فاضي اروح معاك فيه ولا لأ. مش قلتلك انك مجنونة ومتهورة؟ انا لا مجنونة ولا متهورة، انا بس بحبك يا علاء وعاوزة اكون معاك. داس علاء على انتركم وكلم مريم وقال لها احجزي لي تذكرتين لشرم الشيخ حتى لو هتطلع بالليل متأخر. مش انا بس اللي مجنونة وبعمل حاجات متهورة يا علاء؟ مفيش، انا بس بحاول اتعلم منك. مريم سكرتيرة علاء بتكلم صفاء. ايوه يا صفاء هانم،
زي ما قلتلك كده، قال لي احجز له تذكرتين عشان تسافر معاه. وهم هيسافروا امتى يا مريم؟ الساعة 10 بالليل يا صفاء هانم. سمعتهم انها هتروح تحضر شنطتها ويروحوا سوا على المطار. تمام يا مريم، كتر خيرك، شكرا لمساعدتك. ابقى عدى عليا خديلك قرشين. حلاوة الخبر الحلو ده. خيرك سابق يا صفاء هانم. كل الهنا اللي انا فيه ده من خيرك وفلوسك. مفيش حاجة تغلى عليكي. هستناكي. يلا مع السلامة. ها يا صفصف، هيسافر معاها مش كده؟ للأسف يا حماتي صح، كنت عاملة برضو حسابي لكده. احنا لازم نحجز تذاكر ونسافر. انا مش هقدر اسيب العيال واجي معاكم، سافروا انتوا. احنا هنسيب الولاد مع عمك برهوم، هو هيعرف ياخد باله منهم. ولادك كبروا خلاص يا صفاء، ويقدروا يعتمدوا على نفسهم يا بت. ما تقلقوش، سيبهم معايا، هاخد بالي منهم، يمكن كمان احسن منكم. اذا كان كده ماشي، هاجي معاكم وهبقى اطمن عليهم بالتليفون. نزلت هدى من فوق وقالت انا هاجي معاكم. هناخد عود القصب ديت يا حماتي. انا لو ما جيتش هبوظ كل خطتكم، وهقول لعلاء انكم مسافرين له. هناخدك معانا يا عود القصب، مش عشان انا خايفة منك، لا، انا هاخدك عشان محتاجاكي في الخطة بتاعتي، وانا جاهزة لأي خطة تعمليها، ومعاكم لحد ما نطفش صار الحرباية دي. ياه، ده ايه الحماس ده كله؟ من امتى كده وانتي معانا؟ انا وانتوا هدفنا واحد، لازم نتحد كلنا عشان نطفشها. انا موجوعة من سارة وجعين، مرة عشان خانتني انا كصاحبتها وفهمتني ان مفيش حاجة بينها وبين علاء، ومرة التانية عشان بتخطف علاء مني وعاوزة تبعده عني مع اني حذرتها. كده يبقى متفقين، خلي مريم بقى تحجز لنا تذاكر على حساب جوزك علاء، ويا ريت تكون على نفس الطيارة. حاضر يا حماتي، هايل، انا هطلع احضر شنطتي. وفي الطيارة سارة وعلاء كانوا قاعدين جنب بعض. انا مبسوطة قوي وانا معاك، حاسة كأني في الجنة. ان شاء الله نقضي وقت لطيف مع بعض. دخلت عليهم هدى وصفاء والجدة ست البنات. مفاجأة، مفاجأة يا علاء، احنا قلنا نسافر معاكي يا حبيبي، يا حبيب قلب امك انت. ايه ده؟ انت قولي جابكم هنا. احنا يا حبيبي وجودنا طبيعي، لكن سارة بتعمل ايه؟ وجودها هنا ليه يا علاء؟ بتعمل ايه يا حبيبي؟ انا كنت مسافرة بالصدفة ولقيت علاء هنا. صدفك كترت قوي يا سارة، ويا ترى كمان الكرسي جنب الكرسي برضو صدفة؟ بس غريبة قوي. صدقتني بقى يا علاء انهم بيراقبوني وانهم عاوزين يضروني. عرفت بقى، صدقت كلامي. ايه يا سارة جو الصعبانيات ده؟ مش لايق عليك يا بيبي، طول عمرك قوية وجامدة. ايه الحب غيرك ولا ايه؟ المضيفة قربت منهم وقالت لو سمحتوا يا جماعة اقعدوا، ما ينفعش كده، الطيارة هتطلع، ما ينفعش تقفوا كده، اقعدوا لو سمحتوا. الجدة ست البنات ضربت المضيفة بالعصاية على راسها. استني انت يا جزر انت، استني، في مستقبل حد بيضيع، الراجل يا اختي هيضيع مننا. حطت الجدة ست البنات بودرة العفريت في رقبة سارة في وسط الخناقة الكبيرة دي من غير ما أي حد ياخد باله. ابعدوا عني، انتوا السبب في كل اللي بيحصل لي ده، كفاية بقى تحرجوه. انتوا عاوزين ايه؟ عاوزينه يقع من طوله؟ هتكونوا مبسوطين يعني؟ يا جماعة اقعدوا، عيب كده، ما ينفعش اللي انتوا بتعملوه ده. خلاص خلاص يا ميس، هنقعد اهو، ما تزعليش نفسك يا حلوة انت، ده انت يا حبيبتي ايه ده، حتة سكرة، والنبي لو برهومة اخويا كان معايا كنت جوزتهولك. قعدت الجدة ست البنات وصفاء وهدى في اماكنهم، وفجأة قامت سارة من مكانها وفضلت تهرش في كل حتة في جسمها. في ايه يا سارة؟ مالك؟ اقعدي، انت بتعملي كده ليه؟ كسفتينا قدام الناس. مش قادرة، نار، نار في جسمي يا علاء، عاوزة أهرش في كل حتة في جسمي، مش قادرة. الحق يا علاء، العروسة الجديدة طلعت جربانة. اتفضلي معايا حضرتك على الحمام، ما ينفعش اللي بتعمليه ده هنا. قامت صفاء من مكانها وقعدت جنب علاء. انت ايه اللي جابك يا صفاء؟ انت مش قلتي انك مش جاية عشان خاطر امتحانات ولادك؟ قلت اجي يا حبيبي اخفف عنك وهديك، محدش هيحبك قد يا لولي، قلت اجي اونسك. ايه ده يا صفاء؟ انت اتغيرتي قوي، بقيتي بتتفقي معاهم على المقالب. انا هحافظ عليك يا علاء من كل حاجة تضرك، انت بتأذي نفسك وانت مش واخد بالك، انا لازم افضل جنبك وحميك من الاذى لحد ما تفوق لنفسك. وكمان بقيتي تتكلمي زيهم، انت ما بقيتيش صفاء البريئة اللي انا عرفتها. في الوقت المناسب هتعرف كل حاجة يا علاء. خرجت سارة من الحمام
وسعي، أنا عاوزة أقعد مكاني يا صفاء. أنا قاعدة جنب جوزي. روحي اقعدي جنب صاحبتك. انتي عاوزة تقعدي جنبه بصفتك إيه؟ قعدت سارة مغلوبة على أمرها جنب هدى. شكرا يا سارة، شكرا يا صاحبتي على خيانتك ليا. أنا بحب علاء وهتجوزه غصب عن أي حد، أحسن ما أتجوز واحد وأكون على علاقة براجل تاني. أنا ما قلتش لعلاء عشان انتي مش فارقة معايا، بس لو فضلتي تأذي فيا كده وتضريني ساعتها هقوله على كل حاجة. يا حرام، مش هتلحقي تعملي كده يا سارة. هنشوف مين اللي هيضحك في الآخر يا هدى. حطت الجدة ست البنات لسارة بودرة العفريت وهي قاعدة في الكرسي اللي وراها. قامت من مكانها تهرش وتتنطط في مكانها. يا جماعة، حد يخرج الجربانة دي من الطيارة، احنا مش ناقصين قرف. اي حد فيكم يفتح شباك ولا باب ويرميها منه، ولو مش هينفع شوفوا لها اي كومودينو نحشرها جواه لحد ما نوصل على خير. ايه القرف ده؟ دي هتملى الدنيا جرب. الله يخرب بيتك يا صرصارة، يا ريتني كنت جبتلك بودرة صراصير وخلصت منك ومن قرفك. ولحد هنا خلصت حلقتنا. لو حابين بقى تشوفوا حلقة جديدة من حلقات الجدة الشعنونة والجدة برهومة، انزلوا بسرعة اكتبولي في التعليقات حد يخرج الجربانة من الطيارة. هتكتبوا ايه؟ حد يخرج الجربانة. أسيبكم في رعاية الله وحفظه. سلام عليكم يا أحلى وأغلى جمهور في الدنيا. سلام.